البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كي دوزتوا الاسبوع ديالكم؟ Bon week-end البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، اموركم تكون مزيانه، تكونوا كتوجدوا لسيدنا رمضان. ما ساهلش، بديتوا الشغالات. انا بديت بشوية بشوية كنوجد في الحقيقه. دابا انا كنبدا بال ménage هو الاول، كنبدا به، كندير بيت بيت. المهم هي راه في حقيقة راه حنا ديما كنشقاو وديما كنجمعوا، غا هي يا مني الواحد كيقرب رمضان خاصو يكون عنده تحضيرات اخرى. البنات، انا حيت كن partager معكم كل شيء، هاد la gamme زوينه، انا ما كنديرش لا اشهار وما مخلصاش عليها باش حتى شي حاجه. هاد la gamme Biomé Cosmétique، عرفتي دابا يا صافي شي 2 ans كنستعملها، زوينه، بغيت نقاسمها معاكم. كاين هاد الزيت للشعر خطير، هذا كنديرو قبل الغسيل. وكاينه هادي للبنات الصغار بالنسبة للمدرسة على les peaux، غتكونوا هانيين من القمل. انا كنستعملو لبنتي هادي، حيت داك العام وهذا العام اللي كنديها la crèche، زوين بزاف. وكاين هذا le corps خطير جدا، فيه واحد الريحة ما نقولش لكم معتبره. هذا العود، وهذا تا هوايا زيت corporel، هذا باركان وعود قماري، خطير جدا. انا المهم كتعجبني هاد la gamme، و actuellement راهم دايرين promotion البنات، عاد غادي ناخذ من عندهم، راه commandيت. كي قلت لكم انا هادي عامين كن commander من عندهم. قبل ما ننسى، والله الا قلت ن partager معاكم هاد la gamme، حيت ديك الخطرة في الفيديو القديم كنت باغية ن partagerها معاكم، ساعة ما كتابش، تدهيت تدهيت. الواحد ولا مشطون، الحمد لله وصافي. والله الا الحمد لله، ولينا عايشين في واحد le stress وفي واحد الروتين كيعيي الواحد. ياك نتوما بعدا بخير وعلى خير؟ كنشكركم بزاف على les commentaires الزوينين ديالكم وعلى التشجيعات، وكتقولوا لي خصك تباني. انا تنعاود نقولها لكم البنات، كل حاجة غادي تجي في وقتها ان شاء الله. والبنات، كي قلت لكم هذا حاليا انا كنستعملو من مورا التدواش، كديريه le corps ديالك، والله الا كتبقى فيه واحد الريحة زوينه. ها هو نتوما لتحت كاين الواتساب، كاينه la page ديالهم sur انستغرام، Biomé Cosmétique. البنات دخلوا الا بغيتو تاخذوا une idée. وكنت باغا نتكلم معاكم في واحد الموضوع البنات. المهم واحد السيدة مقربة مني طرا ليها واحد المشكل مع عائلة راجلها. ما عرفتش البنات، الله يهدي ما خلق وصافي. الناس ما عرفت ولات في شكل، ما فهمتش. دابا هي هاد السيد اللي تزوجت به فايت مجوج، والسيدة اللي كان مجوج بها ما بقاتش في المغرب كاع. ومني هي تزوجت به، دابا يا عائلته كيبركو يعايروا في هذيك السيدة وتيقولوا انها ما مزياناش وكدير وكتفعل وكتصنع وكترك وهذا. وهي هذيك السيدة بحكم بانها مشاركة معاهم الاولاد كنبقى واحد الاتصال. المهم حتى هي عطاوها فكرة خايبة على السيدة اللي كنعرف، كيقولوا لها راه غادا تقلبوا على ولادو، راها فاعله، راها تاركه، راه هادي، راه ديك. هي السيدة اللي خارج المغرب مجوجه وعندها حياتها، وهما كيكذبوا هاد الناس، كيخلوضوا، تيقولوا ليها راه مازال عينها فيه، راه هذا وراه هذاك، راه ما مجوجاش به، هذاك راه مصاحبه معاه، الى اخره. تداروا واحد الفتنه. المهم السيدة كتفاجئ من بعد، غادي تجيب الظروف، غادي يتصالحوا العيالات بعضياتهم، غادي يوليو يهضروا. المهم داكشي اللي حاطين فيها ما قدرتش تستحملو السيدة اللي كتجيني، وقالت لي انا بغيت نحيح عليهم، انا بغيت هادي، انا علاش يقولوا عليا، علاش يفعلوا عليا، مع العلم انني انا ما درت غير خير، هما اللي كانوا عاطيني فكرة خايبة على ديك السيده. المهم انا نصحتها، قلت لها ما كاينلاش، صافي. انا بحال هاد الناس كن classerهم، كنحطهم سطله بلا تقرقيب، صافي ما كاينلاش توصلي معاهم. فعلا فاش بردات قالت لي عندك الحق، انا غادي نعطيهم التقار، غنعطيهم اتساع، لانه هاد الناس اللي عندهم جوج وجوه خطيرين بزاف، ما غيمكنش ليا انا نستمر معاهم، غنعطيهم اتساع. مع العلم هي كديره فيهم كل خير. داكشي اللي قلت لها انا، قلت لها اللي واثق من نفسه ما كيتسوقش، اللي بغى يقول شي حاجة يقولها، ما كيتسوقش، صافي. كت classer الناس، كترديهم غرباء كي عرفتيهم النهار الاول والسلام. والعبرة من هذا الشيء كله البنات اللي بغيت نوصل لكم، الواحد ما يبقاش يثيق. الا قال لك شي حد على شي حد شي حاجة ما تثيقش، واخا يكون l'âge ديالو ما عرفت شحال، واخا يكون l'âge ديالو ما عرفت كي داير. المظاهر خداعة، كتقول حكا مرا كبيرة راه ما غتكذبش، راه ما غديرش، راه ما غتفعلش، راه ما هاديش. تيقتهم هي تيقتهم بزاف. المهم كي قلت لكم العبرة، الواحد تا يعاشر الواحد ويتعرف عليه مزيان عاد ديك الساعة يهضر. هذا اليوم ما دايرهش غدا، week-end مع ال ménage والعياد السيمانة. فعلا انا عيانه هاد السيمانة، غادا نخرج غدا كل شي حاجة هذا والدراري. البنات هانتوما كما كتشوفوا جينا للسعادة، كنحماق عليها، عندهم داكشي نقي من شحال هادي وحنا كنجيو عندهم ما شاء الله. البنات هذا هو الساندويش اللي خديت انا بالكفته، حار زوين، كنحماق على الساندويش ديالهم. بصحتكم وراحتكم البنات، مبروك عواشركم، تنتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجديد، كنبوسكم.